قال انا تزوجت ارملة عندها بنيه. ايه. البنية عجبت ابويا فتزوجها. okay؟ فصرت عم ابويا من بنت مرتي. طبعا كلها صحيحه، لا تركزون، كلها صحيحه. تزوجت ارملة عندها بنيه. عجبت ابويا تزوجها. فصرت عم ابويا من بنت مرتي، ابويا اجا ولد فصار الولد اخويا من ابويا وحفيدي من مرتي. لان هي جدته فاكيد انا جده. اجاني ولد فصار حفيد ابويا وابويا نسيبه لان الولد اخو مرت ابويا وابني خاله من ابويا. هذا لغز حسابي. بس مضبوطة، كلها انا سويت الرياضيات مضبوطة. اي. اجاني ولد فصار حفيد ابويا وابويا نسيبه لان الولد اخو مرت ابويا وابني خال ابن ابويا. لان اخو امه وابن ابويا عم ابني لان اخو ابوه، فاكتشفت انا صرت حفيد نفسي وجد نفسي.